يا رب يا ستار، يا رب يا ستار، ايري على بنات حلب وبنات الرقة اعلن الانفجار. والله ننيك خواتكم يا اخوات المنيوكية، والله نحرق بنات حلب يا اخوات الشركية. طالعين وتشبلوا لادلب يا اخوات المنيوكية، اجان حلب واجان الرقة. طالعين تسبوا لي بنات ادلب يا اخوات المنيوكية، راح فرجيكم بنات ادلب من وراهن يا اخوات القحبة. ولا نسلخ ايري بكساس خواتكم وحدي وحدي. تعال مع اخوات القحبة، رشاش السحلب يا اخو القحبة، وهالاخو المنيوكي حسن الرقاوي حسن السبة. ايش حتلاقوا لكساس خواتكم العديرة اخوات القحبة؟ راح ليك خواتكم يا اخوات القحبة، راح احرق زبي بكساس خواتكم. تعال اخو المنيوكي رشاش الحلبة، رشاش الحلبة، راح نيك اختك بالمطار، راح نيك اختك انا والطيار، راح نيك اختك وخلي كس اختك يصير بيا انفجار، راح نيك اختك يا اخو المنيوكي ويحط على كس اختك النار، راح نيك اختك يا اخو المنيوكي اللي اسمها ازدهار، راح نيك اختك يا اخو المنيوكي حط على كس اختك الجمار. بو على كس اختك قديشك اخو منيوكي. تعال حسن الرقاوي، حسن الرقاوي، راح نيك اختك يلي اسمها ندوش، راح نيك اختك انا وعيوش، راح نيك اختك وتحش بكس اختك زب ميوش، راح نيك اختك وتحش بكس اختك زب علوش، راح نيك اختك يا اخ المنيوكي وتحش بكس اختك الفنوش. اخو القحبي اخو المنيوكي، بو على كساس خواتكم وحدي وحدي، اخوات قحبي اخوات شرموطة.